انا وصديقي الحمارة البغل. والله شحال من بغل تصاحبنا معاه وما صدقش راجل. شوف هاد البغل من نوع الحيوان، اما البغوله من النوع البشري حتى واحد فيهم ما طلع راجل. ايه البغل. شنو ايش؟ شوف راسك، شي راسك وانت شفتي ربعة صغير 4 شهور شفتي.